قصيدة من آلام غير مستحق، ماثيو موريسون. لا للصمت، ليس حزينا، لا لكسر القلب، نعم لأغنية الآمال العملاقة. إننا نغني على الرغم من أن الموت يلازمنا، نعم للفوانيس المحترقة التي نحملها كمصباح على صدرنا، نعم لمحبتنا على الرغم من أننا لا نعرف حيث سنضع أحلامنا. لا تقلق، حيث يموت أحدنا يبتلع على التراب، سيرتفع مدار الضوء التي سوف يأخذها الآخر لتمهيد الطريق، وبالتالي لا تبكي، نعم للضحك، لا تحزن، نعم لعين الحمام، رضاء عن السعادة.